بالجياحه نديرو ال buzz. من داك تصدق ومن داك ما تصدقش كاع، من داك كيما براعم توكس دير buzz كحل اسود، ومن داك كيما انا تبان جايح وبهلول في باطل برك. 36 9637 9638 9639. على كل حال هذا هو الموضوع تاع الفيديو اليوم، هي بالجياحات دير ال buzz، l'impact est-ce que مليح est-ce que ماشي مليح. قبل ما ندخلوا في صلب الموضوع دير j'aime، abonne-toi في هذا la vidéo و active معاك la cloche اذا حبيت، sinon روح الانستغرام مرحبا بك parce que نبوستي contenu تاني كل تماك. وين نكملوا la vidéo هذه. المشكل c'est que تلقى بزاف عباد يديرونجاو من هاد الجملة تاع بالجياحات دير ال buzz، بالجياحه نديروا ال buzz ويديروا croix rouge عليها direct. هي صح كاين جياحه من جياحه، mais il faut دير différence بين جياحه créative وبين جياحه تاع واحد بهلول. ماريا ماريا كيفاش تشطح الهندية، تشيكي ناي ناي تشيكي ناي ناي تشيكي ناي ناي هاي ناي. surtout واحد بهلول اللي déranger الناس اللي يكونوا قدامه. يعني كيما نشوف من داك les vidéos تاع الماريكان اباك نحير، اقسم بالله غير نحير، يديروا زعما public pranks، وين يديروا des pranks en public يديرونجيو فيهم الناس كاع، ما يقول لهم it was a prank، هاي ديك la caméra. او بنادم يكون في امان الله قاعد كش ما يخبطوا ولا كش ما تصرا في panique ولا ما يقولوا له caméra cachée prank برك normal، ما يروحوا يبوستيوها في les انستغرام تاعهم واليوتيوب تاعهم ويجيبوا des millions de vues des millions de j'aime. donc ال problème ماشي غير في الجزائر بالجياحه دير ال buzz، c'est partout au monde. déjà غير كيما واحد ال youtubeur américain pranksters زعما واسمهم Stokes Twins، داروا واحد ال public prank اللي دوكا راهم يشارعوا على جالهم. ال prank هي داروا رواحهم شغل سرقوا بونكا، لبسوا des masques des cagoules هكذايا وجابوا كابا معمره بدراهم هكذا. واش يديروا؟ يجروا في الطريق بها زعما، ولا يخرجوا من بنيان هكذا يجروا، ولا يعيطوا لاوبر هكذا غير يلحق يركبوا ب les masques يقولوا له قلع قلع غا ولا هرب. حتى صرات panique كحلة حتى وين جاو ليهم الدولة plusieurs fois، و quelques mois plus tard راهم يتشارعوا دوك على هذيك parce que c'est illégal واش كانوا يديروا. voilà هذيك جياحه داروا بها buzz تاع بهالل اللي ما عندها حتى معنى. المغزى c'est que جياح ترتاح شريكي، جياح قد ما تقدر كيما تحب كاع، بصح ما تكونش بهلول وتيري برك. اذا جياحتك ما ديرونجي حتى واحد وتزرع الابتسامة في وجوه الناس اللي يتبعوك ولا العباد اللي يشوفوك يتبسموا هكذا وانت كيستمتعوا بوقتهم كي يشوفوا الجياحه تاعك، جياح براحتك يلا vas-y. مش شكون يعرف كبر بديك الجياحه دير ال buzz كيما براعم توكس. براعم توكس volume 6 بالجياحه ديروا ال buzz. حلي الباب للعسكري عسكري بوشاشيه طلق مرتو باهيه، ولا كيما عادل سويزي سربس له الحشيشه اللي طالبه المعيشة 16 كيلو ماري جين 16 كيلو ماري جين، كلمات موزونة فوق سر قنبوله جاك الشوك من الامريكان اللي مع الوقت رجعها عفسه sérieux. قالت لي ما تزيدش الدور بيا تزيدش الدور بيا تزيدش الدور. هي كاين امكانية يجيك هذاك السؤال في راسك، لا من عشاك تحكينا على هاد ال sujet تاع بالجياحه دير ال buzz. خلاص على بالنا كاين عباد داروا ال buzz بالجياحه، كاين عباد جياحوا بلا ما داروا ال buzz، وانت علاش تحكي على هاد ال sujet؟ انت جايح d'origine نعرفوك بلي جايح وما درتش ال buzz même pas تما واش راك حاب تقصد؟ اني نهضر على هاد ال sujet على خاطر كيما قلت نشوف بزاف عباد يديرونجاو من كلمة هذاك دار ال buzz parce que جايح، هذا ما كان. بصح راك تبعو راك تبع فيه وراك تشوف جياحته من داك يجوز عليك فيديو تاعو تضحك. شوفكم انا نشوفكم في تليفونكم هكذا شو الجايح شو البهلول شو ال contenu تبهلل ليك اللي راح نشوف جايح بهلول. oui راكو تكومبورتيو هكذا كي c'est bizarre، c'est drôlement bizarre. وثانيك باش نقول لكم برك بلي كاين غنية طلقتها في les plateformes de streaming واسمها دير البنانا، غنية كوميدي على كل حال اللي يعني داير هاد الفيديو هادي spécialement على جالها باش نخبركم. اولا روحوا سمعوها في les plateformes de streaming باينة، وثانيا كاين كليب تاعها شحال جايح بزاف اللي تلقاوه في la description في la fin تاع la vidéo هادي، تسمى روحوا شوفوا الكليب هذاك اللي ما خدمتوش وحدي على كل حال. mais bon جا كليب جايح بزاف وغنيه اجيح من الكليب كيما قلت. راه في كاع les plateformes de streaming، راهي même في ال système تاع انستغرام تاع تيك توك، تسمى تحب تستمتع بالاغنيه تحب تخدم بها تيك توك parce que كاين عباد يخدموا بها تيك توك. طابي لامين مارو يخرج لك الاغنية تاعي في ال système تاع تيك توك وحوس على دير البنانه وخدم بها تيك توك، علاش لا؟ اي واحد يخدم تيك توك نديواتيه من بعد بالك ندير compilation شكون يعرف، ولا تحب تحطها في story انستغرام stories تلقاها في انستغرام music تانيك. ها هو un exemple على تيك توك مخدوم دير البنانه. غير بالجياحه ندير كليب، اطلق كاع واش راك دير، وقف دير فيديو صغير بارطاجيه مع صحابك وخاطيني لا ضحكوا عليك. دير البنانه دير البنانه. En tout cas نعاودوا الى صلب الموضوع اللي هو بالجياحه اللي دار ال buzz. اذا كانت الجياحه تاع البنادم اللي راك تشوف فيه ما تاديكش انت وما تادي حتى واحد اخر، ما ديرونجيش عباد، خلي البنادم يجيح وخليه يدير ال buzz تاعو، علاش لا لا. وشنو il faut pas abuser من الجياحه تانيك، il faut pas تكون جايح 100% H24، راك فاهم، دير sérieux منا، جياح منا، تبهلل منا بلا ما ديرونجي العباد وتهبلهم وتاذيهم. على كل حال en tout cas الفيديو هذه كما قلت درتها برك comme une promo pour الاغنية دير البنانا اللي تسيبوها في la description تحتها وفي la fin تاع la vidéo هذه. على كل حال دوك يخرج لك وتشي في وسط الفيديو، clique عليه باش تابوني، ولا روح à droite باش تشوف la dernière vidéo، ولا à gauche باش تشوف دير البنانا. سويفيني في انستغرام، علاش لا لا، @lamine.amari، lien في la description تانيك. ريبوندي على ال premier commentaire في هاد la vidéo تلقاه épinglé فيه question، ريبوندي عليه باش خلينا نطوروا من المحتوى تاع القناة هذه. وشكرا، نتلاقاو ان شاء الله في la prochaine vidéo. High five. قبل ما نخمس معاكم ونروح ونقول لكم تبقاو على خير، هاكو extrait من الكليب تاع دير البنانا، شوف. Hey yo, the banana is everything. بالعربية حبيت نقول لكم بلي بنانا هي كلش. رقص، وجد روحك ترقص مليح في هذه الأغنية. يلا. High five.